أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. سورة ستركوا سفارك تسركوا قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفسي لا حسرة على ما فرطت في دم الله وإن كنت لمن الساحرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. سورة المطففين فاتسة. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بالأبواب ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل قال على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لقال جحيم ثم يقال هذا الذي كنتم كلا كلا والأفعال لفي عليين. من الشيطان الرجيم. سورة القمر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتقوا ذلك أكبر اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية ويقولوا سحر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم ما فيه مزداد حكمة بالغة فما تغني النذر وتولى عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم حكمة بالغة فما تغني النذر وتولى عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداد كأنهم منتصر مهطعين إلى الدار يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم بملوك فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء
ففتحنا أبواب الشيطان الرجيم سورة السجدة مدنية بسم الله الرحمن الرحيم सूरत का पहला रुकू सितारे का चौदवा रुकू अलिफ लाम किताब ला रब्बिल आलमीन अम यक़ूलून बल हुवल हक़्क़ु मिन रब्बिका लितुनज़िरा क़ौमन मा अताहुम मिन قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام استوى على العرش ما لكم ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر يفصل ما لكم ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعود إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان ثم جعل له سلالة من ماء ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون فقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه وأسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل
وإسماعيل وإسحاق إله واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدون قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المسلمين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.